عندي un master في éducation physique et sportive. قريت sport, oui, à Dely Ibrahim. Donc je faisais du karaté من قبل. درت formation عند نقافة en France. درت عندها une formation de 3 mois. نaccompagner la mariée نهار العرس le jour J. ندي لها les bijoux pour chaque tenue. Chaque fois نجيبو جديد، حاجة كي تقدم ولا ما نعاودش نخدم بها. كيما هاد la broche راهي tendance، مخدومة كامل en zircon. Sur commande, تخدموهم sur commande. Sur commande نديسينيو les modèles et tout. وشكون اللي يدير هادي تاع ال dessin؟ انا و ma sœur. لازم نكون responsable على la chambre، واحد ما يدخل parce que دوزان العروسه كامل امانه عندي. ماشي ساهل لو كان ما تكونيش تحبي خدمتك، ماشي سهله، واعره فيها، عندنا بزاف la pression. مساء الخير عليكم ومرحبا بكم في عدد جديد من مرة ونص. اليوم رانا في قهوة شرقي، جينا نتعرفوا على المريم اللي خيرت باش تكون ناشطة، ولا حبيتوا تعرفوا عليها أكثر بقاو معايا. مساء الخير مريم. مساء النور. واش راكي؟ Ça va؟ انت لاباس؟ الحمد لله، ميرسي، يعطيك الصحة اليوم استقبلتينا في المحل ديالك. ميرسي. Alors مريم. سلامة. Ça va؟ Ça va. على بالي بلي راكي يعني en pleine خدمه. Normal. C'est la saison. Oui. مريم، انا حبيتك في الاول يعني تعرفينا على نفسك، مريم واش دارت واش قرات قبل ما تدخل لهذا ال domaine. مريم معروفه بماشطه de luxe. قريت، واش قريت واش راني نخدم ما عنده حتى علاقه. واش درتي؟ عندي un master في éducation physique et sportive. قريت sport, oui, à Dely Ibrahim. Donc je faisais du karaté من قبل. الله يبارك. الله يسلمك، ميرسي. ومن بعد اكتسبت روحي منها. Changé de créneau. Oui. قولي لي، كي كملتي قرايتك est-ce que خدمتي في ال domaine اللي قريتي فيه ولا ما خدمتيش؟ خدمت كي كنت نقرا، قبل ما نكمل قرايتي déjà كنت نخدم، كنت entraîneur تاع دراري صغار karaté toujours. En même temps تاني كنخدم هاد الخدمه بديتها تما كي كنت نقرا، déjà نقرا ونخدم, oui. Très bien. J'ai commencé le travail à l'âge de 19 ans. مع الاول كنت حابه نفتح une salle de fitness, salle de sport et tout. ومن بعد après بديت كي كنا نفواياجيو بزاف انا و ma sœur et tout، نشريو les bijoux نبيع ل mes copines, la famille. ومن بعد وحده تقول للوحده، فتحت une page في les réseaux sociaux، وليت ندير la vente. ومن بعد زدت فتحت la boutique، كيف كيف نديرو la vente directement، يجوا الناس la boutique يشرو. ومن بعد منها زدت وليت نكري les bijoux. ومن بعد après découvrit بديت نتبع la mode et tout، شفت بلي رحت درت formation عند نقافه en France. الله يسلمك، oui. درت عندها une formation de 3 mois، علمتني كاع واش ندير، كيفاش نلبس la mariée، كيفاش نقوم ب la mariée، ورات لي كلش، عطاتني كامل les secrets تاع le travail. Donc شحال عندك في ال domaine هذايا؟ شحال عندك دوكا وانت تخدمي فيه؟ عندي presque 10 ans. Alors مريم، هنايا واش كاين؟ Bon، هنا كاين les bouquets نكروهم مع les robes blanches. حنا نكرو كلش، نكرو les robes blanches, les tenues traditionnelles, les bijoux، ونخدمو تانيك le service habilleuse professionnelle. اه d'accord. قولي لي مريم، خدمه الماشطه وشنو واش دير au juste؟ Alors نaccompagner la mariée نهار العرس le jour J. ندي لها les bijoux pour chaque tenue، انا نقوم لها بالعرس، نلبس لها، ندير لها les bijoux عندها chaque tenue، oui، نخير لها، تكون ورات لي les tenues تاعها من قبل ولا اللي تكون كاريتهم عليا، donc انايا ندير لها les accessoires qui vont avec la tenue تاعها. Alors راني نشوف لهنايا les bouquets، شوف كامل les couleurs، هادو ما تخدموهم نتوما ولا vous les commandez ولا تشروهم واجدين؟ هادو ما on les commande، وعندنا pratiquement toutes les couleurs. C'est selon la robe blanche pratiquement. Selon le goût, oui, selon le goût تاع les mariées. كاين اللي تحب دير rouge à lèvres rouge، تقول لي un bouquet. un bouquet في الروج، تقول لي لا راني حابة في ال blanc، كل وحده واش تحب. Très bien. هنا نشوفوا يبداو les accessoires، هادو c'est les tenues traditionnelles pratiquement. Oui, traditionnelles. هنا كاين tout ce qui concerne تاع الكراكو، نايلي، شاوي، فرقاني، عندي en doré، en argent، les bagues، كل سما l'embarras du choix. هادوما منين راكي تجيبيهم؟ Est-ce que c'est de l'importation ولا يعني كاينين هنا في؟ La plupart importation، ومن بعد كاين اللي نشروهم منا، كاين les accessoires اللي نشروهم منا كيما هادو تاع تلمسان، نشروهم من تلمسان. Alors هنا راني نشوف les couronnes، راني نشوف les parures. Oui، هنايا الله يبارك. Les couronnes تاع ال robe blanche، soirée، caftan، كاع هاد les tenues يجوا مع ال diadème. كاين فيهم le choix تانيك، اللي تحب كبير، اللي تحب صغير. على حسب تانيك la morphologie ديالها. على حسب، oui، على حسب la coiffe تانيك. Des fois تكون دايرة une coiffe عالية وهنايا ما تقدرش دير تاج صغير parce que من بعد ما يبانش كامل مع la coiffe، لازم لها تاج كبير. Exactement. Donc chaque mariée واش تحب، كاين اللي راسها صغير ما نقدرش نديرو لها تاج كبير ثاني. Voilà، يولي يبان تولي يولي يبان décalage. Oui، le moyen هذا يجي مع كلش، même وحده كي تكون تلقى شعرها ويجيها شباب. هذا حاجة في ال simple. كاين هادوما pratiquement كبار كاين chargé ولا هذا؟ Oui، كاين هادوما اللي كبار، وكاين العرايس اللي يحبوا تقول لك راني حابة تاج كبير مع ال robe blanche، راني حابة نبان une princesse. Donc حنايا هذه صح تاع princesse هذايا. Chaque fois نجيبو جديد، حاجة كي تقدم ولا ما نعاودش نخدم بها. Oui، en plus كي نجيبو la bonne qualité. كاين عندي مخدومين بالزيركون، ب les pierres Swarovski. كيما هاد la broche راهي tendance، مخدومة كامل en zircon. La matière هادي ما تحولش كامل ولا تطول باش تحول؟ ما تحولش كامل. D'accord، سما c'est pour ça تشرو، vous préférez يعني la qualité اللي تشد. باش تشد، oui. هدايا ب les pierres Swarovski، هدايا un diadème كبير. الله يبارك. Voilà، اللي تحب ماشي غير تبان، Oui، تبان la princesse ماشي العروسة. Voilà، oui. باش بديتي؟ Est-ce que كانوا عندك دراهم؟ Je suppose les parents. Oui، les parents هما. انا كانوا، بصح ماشي باش ندير كامل هكذا. Oui، mes parents هما اللي عاونوني الحمد لله. هما الاولانيين. Oui، surtout le papa، oui. هما اللي كانوا معك يعني بالماده. و ماديا معنويا. هادوما un peu chargés، هادو pour les caftans. كاين simple، كاين chargé، voilà، même les couleurs. Les couleurs، c'est selon واش تلبس العروسه. قولي لي يعني كي تكوني تخدمي مع العروسه، على بالنا بلي العروسة تكون stressée، تكون يعني comment vous gérez le stress ديالها؟ معايا انا déjà نديرها اختي la mariée، نديرها اختي، نساعفها، نحي لها كامل le stress. D'ailleurs كي يدخلوا la chambre يقول لي هنا اللي راني نلقى راحتي، tellement نحي لها le stress تاعها، نكالميها. Alors عندنا bon هذوما les caracous، عندنا les caracous royal، des avec traîne، les caracous simples chargés، toujours tendance. هادوما c'est des créations تلقاي منهم حبه برك في Justement انا حنقول لك هادو c'est كيما نقولوا c'est des créations، حاجة جديده. حاجة جديده، oui، des créations مخدومين غير بالحر. الله يبارك. الله يسلمك. كاين تانيك des robes soirée، كيف كيف des modèles tendance شابين، nouveaux modèles، les couleurs كيف كيف كاين، و à chaque fois ندخلو جديد، ماهوش كاين كلش هنا، كاين اللي خرجوا راهم مكريين. Bien sûr، automatiquement بداو déjà العرايس. Les caftans هادو c'est de l'importation؟ Oui. و les créations هادو اللي قلتي لي، les caracous et tout؟ كاع ما نخدموهمش هنايا. D'accord، c'est sur commande، تخدموهم sur commande؟ Sur commande، نديسينيو les modèles et tout. وشكون اللي يدير هادي تاع ال dessin؟ انا و ma sœur. الله يبارك. يسمح حتى la création تاع الحوايج نديروها. انت يعني en tant que ماشطه، le prix تاعك par exemple كي تجي تخدمي العروسة ولا كيفاش يتحسبوا les prix؟ على حساب هي واش تدي. كاين اللي تدي les accessoires وحدهم، تقولي انا عندي حوايجي خيطهم. كاين اللي تدي les accessoires plus les tenues. Les tenues كل وحده كيفاش، كاين اللي تدي robe blanche برك، كاين اللي تدي caftan royal، كاين اللي تدي كل حاجه. كاين بصح كي اللي تدي علينا كامل les tenues، bien sûr نديروا لها un pack. مريم، قولي لي، يعني كل خدمة فيها des risques، est-ce que خدمة ماشطه فيها des risques ولا سهله؟ Oui، فيها بزاف les risques. Par exemple؟ Bon، عندنا حنايا des fois كي يكرو الناس دوزان يكسروه ولا يحرقوه كاش حاجه، ما يجيبوهاش في الوقت، ومن بعد après نلقاو روحنا des fois حاصلين، نتبهدلوا مع les clientes d'après، مع d'autres clientes. وحده par exemple كارياتاج تكسروا، تجيبوا لي مكسر، alors que وحده اخرى راهي كارياتو تسنى فيه. وانا ما عنديش، des fois عندي منو une seule pièce، ما عنديش un autre، donc نعشي نقول لها خيري واحد اخر madame et tout. En plus كيما كي نكون خدمة ماشطه لازم نكون responsable على la chambre، واحد ما يدخل، parce que دوزان العروسة كامل امانه عندي. كانت صرا بعد الشر كاش سرقه ولا العروسة تخلي لي ذهبها، تخلي لي دراهمها، تخلي كلش، donc la chambre vraiment لازم نعسها، ما كاش واحد ما يدخل la chambre. En plus راكي تعرفي déplacement، ديبلاسيو من داك في الليل، les soirées et tout، هادي طريق هادي لازم نكونوا في الوقت. Par rapport للخدمه، ما نخدموش دائما، ماشي كامل العام نخدمو. عندنا des saisons فيهم la charge، beaucoup de charge، كيما في الصيف، في les vacances تاع الربيع، تاع الشتا، les week-ends beaucoup plus، كاع يحبوا يديروا لعراسهم في les week-ends. من بعد après ناقصه الخدمه، ماشي ما نخدموش تما كامل العام تما. تنقص، يعني اذا كاين وين تكون bien، تكون peut-être حتى تلحق la charge، وكاين وين من بعد خلاص، janvier février. قولي لي كيفاش درتو في la période تاع كورونا؟ كورونا كانت عام كامل. كورونا مازال. نحت الصيف، نحت الشتاء، نحت. Donc les salles مازالهم مغلوقين. مازالهم مغلوقين. البنات ما كانوش يخدموا، حنا ما كناش نخدموا، c'était difficile، وعندنا les charges نخلصوهم، الكرا تاع ال loyer تاع الحانوت نخلصوه، les impôts كيف كيف تخلصيهم، encore تانيك les remboursements تاع les clientes اللي كانوا دايرين عرسهم في الكورونا، ومن بعد راحوا بلا ما داروا عرس وكانوا مباسين، obligé تانيك تردي لهم العربون تاعهم، oui. En général، le métier هذا تاع ماشطه ساهل ولا ماشي ساهل؟ ماشي سهل، لو كان ما تكونيش تحبي خدمتك ماشي سهله، واعرة فيها، عندنا بزاف la pression. مشاهدينا، كانت هذه الحلقة تاع اليوم تاع مرة ونص، تعرفتوا على مريم الماشطة. نتمنى إن شاء الله تكون عجبتكم، أن نعطيكم موعد الأسبوع القادم دايما على نفس القناة وفي نفس التوقيت. بقوا على خير. Ça va، مليحة؟ الحمد لله، merci. Serre-tête، couronne de fleurs، oui، تحبي ديريها هنا هكذا هكذا كان، voilà. فيها la traîne كلش. هو d'accord، OK، دوك ندير لك contrat.